السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، في الدرس هذا إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نكملوا السلسلة اللي بدينا بها ديال فوتوشوب، تعليم فوتوشوب. كنت بديت معكم لي زوتي دو سيليكسيون، بدينا بالريكتونغل سيليكسيون ويليبس سيليكسيون. ديجا هضرنا على الانترفاس، دونك اللي كان باقي ما شافهمش كنوجه ليه الدعوة انه يمشي يشوفهم. اليوم غادي نشوفوا لي زوتر زوتي هما لاسو، لي زوتي لاسو دون لا سيليكسيون دي زوتي دو سيليكسيون. دونك اون دوطخ زوتي، عندنا وحدين اخرين عاوتاني، عندنا لا باغيت ماجيك و سيليكسيون رابيد. اون ا اوسي لا بليم، اون ا دوطخ تكنيك بور فير لا سيليكسيون. دونك غنشوفوا كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم ايطاب باغ ايطاب. اللي بغيتكم تركزوا، اللي بغيتكم معايا هو تركزوا وتشوفوا الفيديوهات القدام اللي كنتو الا ما شفتوهمش. علاش؟ لان هذا هو لا باز ديال فوتوشوب. هادشي اللي غنشوفوه دابا هو لا باز، هذاك الشيء اللي دازو هذا هو لا باز فوتوشوب. لان هاد لي زوتي فو غادي تتعلموا كيفاش سيليكسيونيو لي زيليمون ديالكم. ابخي سا فا ايتر فاسيل، سا فا سونشيني، كل حاجه غتبع اختها. دونك اللي بغيتكم غير تركزوا الله يسهل عليكم. دونك اللي كان باقي ما تابوناش كان ندير ليه الدعوه انه يتابونا وتلايكيو، وإلا عندكم شي اشكاليه طرحوا الاسئله ديالكم افيك جوا جو في ريبوندر. دونك غادي نجاوبكم بكل اريحيه. عندكم شي بروجي بغيتو ديروه، عندكم شي مشكل وقعتو فيه، ديروا دي كيسيون، ما تخافوش غادي نجاوبكم. المهم دونك عندنا هاد لي زوتي هادو، هاد لي 3 زوتي. هاد لوتي الاولاني هو لاسو. دونك لاسو اون لابيل لاسو امان ليبر. دونك اش كيدير؟ كيخليك دير دي سيليكسيون امان ليبر، دي سيليكسيون الياتوار عشوائيه. كتكليكي كتجليسي افيك لو بوطون دو لا سوري، سيفي جوست دو كليكي يجليسي. بالضبط هاد لوتي هذا وقتاش كيخدم؟ في الصراحه كيخدم الوقيته اللي كنبغيو نريكتيفيو دي سيليكسيون. سيتادير بما معنى كتكون ديجا انت درتي واحد السيليكسيون مثلا بالباكيت ماجيك ولا باللاسو بالباكيت بالاوتي دو سيليكسيون رابيد، كتكون درتي به لا سيليكسيون، مي داك لا سيليكسيون ني با بارفيت، ني با بارفيت يعني ما كاملاش، ناقصين فيها شي حوايج، ما سيليكسيوناش ليك ليليمون كامل. هنا كتضطر فغادي تانيولي كلشي واش تمشي تقلب على اوتي واحد اخر، ولا دير لابليم، ولا تمشي دير لي ماسك. دونك شنو كاين؟ حل ساهل، كنمشي لوتي لاسو وكنريكتيفي ديك لي زون اللي ما بقى اللي ما تسيليكسيوناش. الا ما فهمتوش ماشي مشكل، باقي الحصص الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم باقي غنطرقوا للباكيت ماجيك وغادي نشوفوا هادشي كونكريتمون، يعني ريالمون غادي نشوفوه. مع هاد لوتي هذا ردوا البال لهنايا لهاد لا باغ هادي كتسمى باغ دوبسيون. دونك هنا الا درت اون سيليكسيون وبغيت نعاود اون اوتر سيليكسيون كتمشي ليا الاولانيه، دونك جو بيغ لا بروميير. الا بغيت نحافظ عليها شنو خصني ندير؟ خصني نكليكي على الثانيه. دونك الثانيه كتقول لك اجوتي على سيليكسيون. دونك خليو الكيرسور فوق ليكون وهو غادي يخرج لي نوتيفيكاسيون، واحد لو تكست اللي غيقول لك هذاك ليكون ديال اش كتصلح. دونك هنا كيقول لك اجوتي على سيليكسيون. دونك ملي غنكليكي عليها ما غاديش جو في با بيردر لا بروميير، ما غاديش نمشي ليا الاولانيه. هانتوما الثالثه هي سوبريسيون دو لا سيليكسيون. كتكون عندك اون سيليكسيون بغيتي تسيبريمي منها، نجي نسيبريمي لي زون اللي ما بغيتش، اللي ما عجبونيش نحيدهم. لا ديرنيير سي لانترسيكسيون باردون. دونك انا غنونغلوبي هادو. دونك غير سيليكسيوني غير لا بارتي اللي مجموعه بيناتهم، لو ريست سوبريمون. هنا عندنا الكونتور بروغريسيف. الكونتور بروغريسيف الا كنتي بغيتي لو بور ديالك يكون نيت خليها في زيرو. الا كنتي بغيتي تفلوي لو بور دونك غادي توغمونطي هادي. ما نقدرش نقول لك انا شحال لا فالور، لان انت اللي غادي تشوف على حساب لو بوزوان ديالك. في الاول كدير ان تيست ومن بعد كتفيريفي، يا اما كتنقص يا اما كتزيد. دونك غنطلعو حتى الاخر شحال غتعطيك. سي جو مغابيل ميو 255. ابخي او عطانا بليس، غنشوفو شحال كاع عطينا. انا ريالمون ما جي با تيستي، ما كنحتاجش انا كثر. راه اكثر من 500 1000. Je crois 1000 il va pas le dépasser, il a dépassé 2000. À mon avis, cela dépend de la taille de votre image. C'est ça, de la taille de votre image. À mon avis. Donc là, on va pas. Sauf, ma marque a tout ça le 1000. Donc tu vas tourner dans les alentours de 30, 20, 40, 10. C'est dans ces alentours-là. Testez où vous allez voir. Donc testez ou chauffe. Donc هنا غادي ندير par exemple واحد 50 باش تشوفوا. و جو في essayer de récupérer هاد ليماج هادي.
à main levée, toujours. Et je fais un CTRL C, CTRL V. Donc CTRL C pour copier, CTRL V pour coller. Ici, elle a floué. Comme le résultat, on va refaire avec le même. On va faire la même sélection. CTRL C, CTRL C هي copier, CTRL V هي coller. Donc حاولوا ما يمكنكم لي كوموند اللي كيتعاودوا بزاف تحفظوهم، حفظ الراكورسي ديالها لان غتنفعكم. CTRL C, CTRL V. وانتم شوفوا شنو وقع. Je vais prendre la première, je vais la faire glisser ici. Je vais prendre la deuxième. Donc, quand sélectionner le calque, quand sélectionner. C'est parce que comme je suis le cours les faites. Avec ce que je sélectionner le calque, l'outil de sélection. Donc, je crois que les vidéos précédentes. Je vais les vérifier pour voir. Et le matin, je vais regarder on va comme sélectionner. Donc, on va récupérer. Je clique sur CTRL باش ما نبقاش كل مره نمشي نسيليكسيوني هنا. كنكليك على CTRL هو اوتوماتيكمون كيمشي يسيليكسيوني ليماج اديكوات. دونك شوف هنا ليماج تفوندات مع الفون ديالها وجات مزيانه فين هي جات مزيانه هنا بارفي. الا جبت الاخرى هي مزيانه شتيها. هذاك الشيء علاش كنديروا الفلواج ولا الكونتور بروغريسيف باش كيفلوي لي بور، باش ملي كنانتيغريها انا في واحد المونتاج، ملي كندير شي مونتاج وكنمشي نحطها فيه كتجي مزيانه. غادي تشوف انا غنمشي لتا هنايا جي كليكي يجي غليسي شي ليماج فلوي هنا تانتيغرات مع الفون. بيان سور هنا عندنا واحد الهالو هنايا ولكن ماشي مشكل، غير باش نشوفوا شنو كاين. جو سوبريم جو ريفيان. Donc là, j'ai expliqué un tout petit peu. Maintenant, le lasso polygonal. نفس les options à moi هنا ونفس القضية ديال الكونتور بروغريسيف. Le lasso polygonal شنو كيدير؟ كيسيليكسيوني لي فورم اللي عندهم دي سيغمون. إلا عندك شي ايماج فيها دي سيغمون بحال لو كا هنايا. هنايا باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيوني هاد لابارتي هادي، دونك جو كليك ان سامبل كليك صافي. جو بريس با لو بوطون، يعني ما كنبقاش بارك على البوطون ماشي مشكل، وكنجر لا سوغي ديالي جو كليك ان اوتر كليك كنجر عاوتاني. غير هو واحد القضية دخلوا au moins, donc je zoome avec CTRL plus espace pour zoomer. Je relâche les deux, je clique sur la touche espace pour avoir la main. دخلوا بان بيكسل ولا دو في الانتيريور ديال ليماج ديالكم، لان الا جيتي هنا غادي تاخذ شويه من لاريير بون وانا ما بغيتوش. دونك تدخل بواحد ان بيكسل ولا دو بيكسل في الداخل وتمشي. سيبوزون غلطتي، دونك غلطتي غتكليكي على سوبريمي وترجع للوط. ونعاود نكليكي جو كليك ici ونجي عاوتاني هنايا نكليكي وهنايا اوسي ان سامبل كليك. دونك ما كندير والو غير كنكليكي ان سامبل كليك. جو ديزوم كونترول بلس اسباس الت اي جو ديزوم كونترول بلس اسباس باش كنزوم. هنا ميمكنليش نجي نكليكي ان سامبل كليك لان غيعطيني سيغمون والله ما راكم عارفين راه كوربي راه مدوره. دونك شنو غندير؟ غنكليكي هنا واحد ان سامبل كليك وغادي نكليكي دي كليك متابعين. غنكري دي سيغمون اللي قراب، ما تخافوش لان الوقيته اللي غادي نريكيبيريو لا سيليكسيون ما غاديش تبان. ها هو جو ديزوم افيك كونترول توش ديسباس الت ونمشي لافان ونكليكي ان سامبل كليك. ها هو نعاود ثاني توش ديسباس ونهبط لتحت نجليسي لتحت ونمشي ونفيرمي. باش كنفيرمي ملي كيعطيك لاصو ديالك يعني لوتي ديالك ومعاه واحد السيركل شي هنا كيقول لك راه غتفيرمي لا سيليكسيون ديالك. دونك جو فيرم toujours CTRL C et CTRL V. وهو l'élément ديال. دونك بارفي. هنايا اللي شافوا معايا الكور اللي فات ميمكنلياش نيوتيليزي انا الريكتانجل ني لي ليبس باش نسيليكسيوني هاد لا زون هادي. دونك داكشي علاش خصني نيوتيليزي لو لاسو مانيتيك، لو لاسو بوليغونال باردون، لاسو مانيتيك. دونك انا باغ اكزومبل جي ديسيدي بغيت نديتوري غير لا مان. لا مان ميمكنلياش نديتوريها باللاسو بوليغونال لان كيعطيني قطع كيعطيني دي سيغمون، ما يمكنش امبوسيبل. كونترول دي بور دي سيليكسيوني، دونك سيليكسيون دي سيليكسيوني. وما غيمكنش ليا نيتيليزي لو لاسو ا مان ليبر، غادي يكون لو ترافاي فريمون صعيب صعيب صعيب. واخا انا اللي باغ اكزومبل عندي ليكسبيريونس، نتوما الا كنتو ما عندكمش اكسبيريونس يجيكم صعيب نتوما. انا جو كليك جو غولاش اي جو كونتيني، غادي يوتيليزي البلوس اون كونتيني. Ça va être difficile pour le faire.
je peux le faire, mais ça va être difficile. Donc, sélection, désélectionner. Il y a d'autres outils, mais pour le moment, puisque حنايا بادين في l'apprentissage, ما يمكنش نمشي نقول لكم راه بامكانكم تاخذوا هذا l'outil ولا هذا l'outil. Donc غنمشيو ايتاب باغ ايتاب. غادي نمشيو l'outil lasso magnétique. Donc lasso magnétique, c'est lui qui va faire l'affaire. هو اللي غادي يعاوننا. Donc tu cliques un simple clic. Donc بالنسبه لكم نتوما في la barre d'options هنايا عندكم 10 50 و 57 وهنا عندكم 10. دونك لاسو مانيتيك شنو كيدير ملي كتكليكي وكتجلسي بلا سوغي ماشي ضروري تبقى مبارك على البوطون د لا سوغي يسيفي جيست دو كليكي ان سامبل كليك في الاول و تجلس لا سوغي تجر لا سوغي وهو غيبقى كريي لي بوين. هنا الا شفتوا لي بوين متباعدين دونك جو دوبل كليك بور فيرمي كونترول دي غادي نمشي نوغمونتي لا فريكونس. انا جو فوز انفيت انا كنقول لكم هنا دو بريفيرونس الا يوتيليزيتو هاد لوتي هذا ديما هاد لا فريكونس تكون 100. علاش؟ لان غيساعدكم ان لا سيليكسيون ديالكم تكون بارفيت. علاش؟ لان كيكريي بليزيور بوين دونكراج كيكريي بزاف ديال لي بوين دونكراج دونك لا سيليكسيون كتكون بارفيت. كونترول دي دونك جو دوبل كليك بور فيرمي اي كونترول دي بور دي سيليكسيون. هنايا 10 هاد 10 شنو هي؟ هاد 10 هي لا لارجور د لوتي ديالكم ما كيبانش. علاش؟ لان كاين واحد لاستيوس الا ما عرفتيش ما غاديش يبان ولا بليبار ديال لي جون راه شحال من واحد راه هاد لاستيوس هذا ما عرفوش. دونك كونسونطريفو الا بغيتي تعرف لا طاي ديال لوتي ديالك كتكليكي على الماجيسكيل كتاكتيفي الماجيسكيل اللي عندك في الكلافي وهنا كتشوف لوتي ديالك. انا جو في ميتر 10 اللي كانت عندي وفوزالي فوا جو في ميتر 20 اول لوتي ديالي تشونجا. ملي كيكون الماجيسكيل مديزاكتيفي ما كتبانش. دونك هاد لا زون هادي هاد السيركل هذا هو لا زون اللي كيمشي فيريفي فيها حيت هاد لوتي هذا كيفاش كيخدم بالكونتراست فين عندك الكخوه وكتكليكي دونك تما كيبدا يفيريفيه وكيقلب وكيكري اوتوماتيكمون كيقرا لي فالور وكيعرف الكونتر كيعرف لي بور لان لي بور سون كونتراستي ما بين الفون ولا مان كاين واحد الكونتراست دونك هو اوتوماتيكمون كيكري البوين. البلاصه اللي ما كرياش لك فيها البوين كليكي بان سامبل كليك وكتكمل بلا ما تبقى مبارك على البوطون د لا سوغي غير غليسي لا سوغي هو اوتوماتيكمون كيكري لي بوين. الا ما كرياهمش كليكي انت البوين. سيبوزون ملي تكليكي على لا توج اسباس باش ديبلاصا رد لا مان ديالك رد البوين الاخراني سينو الا كليكيتي هنا وبركتي تبوجيتي لا سوغي غادي يمشيو غيكري لك هاد لو تراسي هذا. دونك باش نصحح هاد الخطا غادي نرجع اون اريير وغنكليكي على سوبريمي اللي عندك في الكلافي سوبريمي ولا باك سبيس راه بحال باك سبيس هي اللي كاينه فوق اونتري وغنكليكي ان سامبل كليك ونكمل لا سيليكسيون ديالي هاي. دونك توج اسباس جو غليس لا سوري ما كنطلقش من لو بوطون د لا سوري حتى هو اي جو غليس لا سوري فيغ لا غوش جو غولاش لو بوطون د لا سوري هو هنا غيدير لي مشكل. دونك انا غنسيبريمي وغنرجع. دونك كان عليا قبل ما نغولاشي البوطون د لا سوري غنردو البوين لو ديرني بوين عاد نغولاشي البوطون د لا سوري لا توج اسباس باردون. هنايا عندي مشكل دونك جو في ريفونير اون اريير وغنكري انا بوين هنا وغنكري ان اوتر بوين ان اوتر بوين ان اوتر بوين حتى يبدا يكريهم ليا مقادين. ومن بعد توج اسباس غنحط الكيرسور في البلاصه ديالي عاد نغولاشي البوطون د لا سوري ونجليسي راه ما بارك على والو ما بارك على بوطون ديال لا سوري لا والو. هنا جو غولاش لا توج اسباس و جو كونتيني je reviens en arrière et voilà et voilà et en arrière deux espaces je remonte نرجع البوان دو ديبار ديالي ولا بوان لو ديرني بوان اون غولاشي البوطون د لا سوري نطلق من البوطون د لا سوري لهنا راه طالقو جو كليك ان سامبل كليك جو ديزوم كونترول الت توج اسباس ولفتها نورمالمون راه غير الت توج اسباس ولكن انا ولفت كونترول توج اسباس. دونك هنا ماشي بالضروره نكري دي بوين دوكراج علاش لان عندي سيغمون هنايا غادي نرجع للاريير نرجع للور غنكليكي افيك الت ان سامبل كليك وهو غيترانسفورمي لوتي اكتويال دابا الاوتي لاسو بوليغونال ما كيبانش علاش لان ماكتيفي الزوم ماكتيفي الماجيسكيل غنديزاكتيفي الماجيسكيل ها نتوما شفتوه غنكليكي ان سامبل كليك غنجي هنا ما ها هو راه كرياهم دونك سي بون
هنا لا ميم شوز غلط لان انا بغيت لا مان. دونك نكمل كونترول زد سيبريمي باردون سيبريمي ونرجعو للنارير ونكمل. نرجع لو ديرني بوين وعاد نغولاشي البوطون د لاسيغ غنطلق منه ونمشي. دونك الا كنتي باقي ما ابونيش جو تانفيت je te demande, je t'invite à le faire, donc abonnez-vous, كليك على الجرس باش يوصلك اي فيديو حطيته في لاشين، وما تنساش تلايكي. ولا عندك شي كيستيون ولا شي مشكل، الا كنتي كاع خدام ماشي مشكل، عندك شي مشكل طرحو ونجاوبك افيك بليزير. دونك هنا باش كنعرف انني وصلت للبوان ديبار ملي كيعطيني داك السيركل في لوتي ديالي ها هو الشيء. دونك هذا هو البوان ديبار، اون فوا كتوصل ليه كتكليكي داك الساعه وكيفيرمي لا سيليكسيون ديالك. وهنا tu fais كونترول سي، كدير كونترول سي. هنا علاش عطاني؟ لان كليكيت. دونك جو في سوبريمي هذا لو تراسي ديالي اللي درت، جو ريفوني اون اريير اي جو سوبريم. فوالا جو غادي نسيليكسيوني لوتي ديالي دو ديبلاسمون د كالك. كنتاكد بان الكالك سيليكسيوني هو ليماج اللي بغيت ناخذ منه، وغندير كونترول سي كونترول في. اي فوالا دونك هاد ليماج هادي سيليكسيونيتها باللوتي لاسو مانيتيك، وهاد لوطخ سيليكسيونيتها باللوتي لاسو. دونك نقدر نسيليكسيوني هاد ليماج ها هي وناخذها وندير بها مونتاج هنا باغ اكزومبل. كونترول تي كونترول تي pour avoir l'outil de transformation. هادشي باش قلت لكم رجعوا لي فيديو القدام. كونترول تي ونغيدويها. جو بو الميتر ici. Je vais mettre ma main. Et voilà mon montage. Vous voyez? Ça c'est cool. Ok. شنو عندنا دونك؟ غنمشيو نشوفو كونكريتمون ce qui va se passer. دونك عندي لا غوم هنايا. لا غوم باش غادي نديتوريها. دونك عندي هاد الجوج هادو اللي شفنا في لي فيديو بريسيدون، دونك ميمكنش. وعندي لو شوا ما بين لاسو مانيتيك و لاسو بوليغونال، لاسو بوليغونال لاسو مانيتيك. لاسو امان ليبر دونك راه شرحنا راه ميمكنش هذاك لاسو امان ليبر، سوا الا بغيتي تكري فورم او لا تريكتيفي به تصحح به لي سيليكسيون. دونك عندي هاد الجوج هنايا. انا في نظري غادي نديرو لاسو مانيتيك. علاش؟ لان ملي كنكليكي على الت كيعطيني لاسو بوليغونال. دونك سي سكو جو في فير، نكليكي عليه غنزومي واحد شويه. الا بغيتي لي باليت ما يبقى بان عندك حتى شي حاجه كليكي على طابيلاسيون، وباش تردم طابيلاسيون سيتو. دونك نكليكي على سامبل كليك ونجليسي. هنا ملي يبقى عند ملي يوصل لافان ولات عندي سيغمون غنكليكي على الت بحال قبيله الت ونمشي لافان. فوالا جو كليك اي جو جليس صافي، ندير حتى شي حاجه اخرى. هاي ساهله. اللي غيقول لك راه بامكاني نوتيليزي سيليكسيون رابيد، اوتي سيليكسيون رابيد، راه باقي ما شفناهاش اسيدي، باقي ما شفناهاش. حنا دابا يلاه بادين، يلاه شفنا لي زوتي الاولانيين ريكتونغ سيليكسيون اليب سيليكسيون، ودابا كنشوفوا لي لاصو. دونك يمكن لياش انا الناس اللي مابونين معايا ولا لي فيزيتور غنمشي نقول لهم اجي تيليزيو هادو. دونك انا كنعلمهم لي زوتي دو سيليكسيون، ومن بعد غادي يكون عندك ان فاست شوا، غيكون عندك بزاف ديال لي زوتي، وانت داك الساعه كتختار الوقيته اللي غتبدا الخدمه ديالك ديال بصح. جو كليك هنايا الت ونجي لهنا كيبان لي ما مسيليكسيونيش مزيان. دونك غنرجع لهنا ونكليكي شويه عليا كونترول زد دونك سيبريمي باردون سيبريمي ونرجع للور. هنا باردون الت جو كليك ونكليكي هنا توجور الت انفونسي. جو كليك علاش؟ باش تكري بليزيور سيغمون. الت توجور انفونسي باردون كنهضر فرونسي. الت ديما بارك عليها، سمحوا لي. الت ديما بارك عليها، ما طلقتش من الت، وهنا غنطلق من الت. ها هي جو كليك ان سامبل كليك بور ريكوبيري لوتي ديالي ونكمل ديتوراج لا فان. جو كليك دونك بور ريكوبيري باش نرد هذوك لي باليت ديالي نبرك على طابيلاسيون. طابيلاسيون هي اللي كاينه فوق الماجيسكول. كاين عندكم كونترول في الجنب ديال الكلافي ديالكم، كاين عندك كونترول
شيفت القفل، ومن فوق القفل كاين عندكم واحد البوطونه فيها جوج ديال لي فلاش، واحد غادي لاكوش واحد غادي لادغوط. هذيك هي اللي تبركوا عليها باش تخبيو. يعني في الحقيقه ما بغيتش نقول لكم تخبيو، لان الا بقيتو تخدمتو مع دي كليون واخا تكون فريلانس دو بريفيرونس تيوتيليزي دوك لي تيرم تكنيك. هادشي اللي غنحاول نعطيكم لي تيرم تكنيك. دونك ماسكي بوغ ماسكي هادوك لي باليت، هادو دي باليت، هادو كيتسموا دي باليت هادو هنايا، وهادي لا بواط اوتي. دونك باش نماسكيهم طابيلاسيون، واخا كنهضروا بالعربيه ولكن ما عندنا ما نديرو، حنا واحد البيي لي فرانكوفون. دونك غاتيوتيليزيو دي تيرم تكنيك خصك تعرفهم باش حتى الهضره معاك الانسان تكون عارف اش كيقول لك. دونك ماسكي، دونك كونترول سي، واخا تكون ما كتعرفش الفرونسي حاول كونترول سي، يا اما كونترول سي ونجي الفيشي فينال ديالي اللي كندير فيه المونتاج وندير كونترول في، ها هي، او لا انا نخليها هنايا كونترول تي شيفت وعاد نصغر. ما تصغرش من هنا، من هنا غديفورمي، شتيها كونترول زد. دونك شيفت ونكليكي هنا، جو غولاس لو بوطون د لا سوغي، نطلق من البوطون د لا سوغي هو الاول، عاد شيفت. دونك كنحاول نشوف لاكون تقريبا لا طاي ديالها بارابور لداك البيسي، دونك تقريبا هي ديال لا طاي ريال ديالها. او لا كتكليكي هنايا كتاخد الاوتي دو ديبلاسمون، هذا الاوتي ديالك دو ديبلاسمون دو كالك، ها هي كنكليكي راه كيعطيك مقص. انت شوف هنا عطاني مقص، الا خديت لوتي دو سيليكسيون ديالي لاسو ما عطانيش مقص، عطاني اجوتي. وإلا خديت ليكون الاولانيه غادي نديبلاسي لا سيليكسيون، هنايا غيعطيني اجوتي لا سيليكسيون، ولكن الاولانيه ومشيت للوسط ديال لا سيليكسيون كيعطيني ديبلاسي لا سيليكسيون. هانتوما كونترول زد. وكاو في شي حاله الا كنتي بغيتي غير لا سيليكسيون ديالك هي هادي كتمشي للوسط، وإلا كنت بغيت نديبلاسي خصني ناخذ اوتي ديبلاسمون د كالك هذا ونمشي للوسط، وكيعطيك شوف عطاك الكيرسور ولكن عطاك فيه مقص، سيتادير غادي تحيد ديك ليماج. دونك كنحيدها ونجي نجليسي حتى اللونغلي هنايا ويتافيشا ليماج، ونغولاشي البوطون ديالي ديال لاسو ونصغر اي فوالا. غنمشي لاخر موديل كونترول تي، نجي هنا اخر موديل. دونك هنا غناخدو ان اوتر اكزرسيس. دونك باغ اكزومبل انا بغيت نديتوري هاد لابوط اللي فيها لي ستيل، بغيت ريكيبيريها. دونك شنو غندير هنا، tu es obligé de passer par outil sélection lasso magnétique. Et lui il va faire l'affaire. هنا سامبل، علاش؟ لان عنده النوار مع البلون غيجي ساهل انه ايديتوري. واخا كانت عندي ليها سيغمون ما يوتيليزي ما خدمتش لاسو بوليغونال ماشي مشكل. كنحاول نعطيكم دي كال لي كونكريت، شي حاجه اللي تقدروا توقعوا فيها. كان بامكاني ناريتي لا فيديو هنايا، ولكن انا غنكمل. علاش؟ انا بغيتكم تعرفوا وبغيتكم تعلموا، والا حصلتوا والا ما فهمتوش، الا بغيتوا فيديو واحد اخر نهضر لكم على هادشي ماشي مشكل. ولكن في الحقيقه راه غادي يجيو دي فيديو اللي غنديروا فيهم المونتاج، غنديروا مونتاج ديال لي فوتو، غناخذوا فوتو من هنا وفوتو من هنا ونديروا مونتاج تما غادي يبان لينا. ولكن بغيتكم هادو تحاولوا تخدمي بهم، ديروا دي زيكزيرسيس، خذ دي زيماج دي فيزيوال وخدم عليهم. خدم غير بهادشي اللي شفنا دابا، ما تحاولش تشوف شي حاجه اخرى، لان الا خدمتي بهادشي غادي تضبط من بعد. دونك هنا عندي مشكل، شي نقدر نرجعو نارير وغنشوف الا قدرت نريكتيفي هي هذيك، ما قدرتش غنشوف حل واحد اخر. نرجعو نارير، ها هو ونكليك شويه هاديا ونكليك سامبل كليك. ماشي بارفي ما عندي ما ندير، ولكن منين غنساليو لي زوتي دو سيليكسيون ديالنا ولا دو هي هذيك دو سيليكسيون، كاينين دوطخ زوتي اللي نقدر نكتفي بها هذا المشكل هذا، غنخدم بهذا لوتي ونقدر. ولكن نقول لكم الصراحه انا بيرسونيلمون انا شحال هادي وانا خدام، انا ما عمرني خدمت بهذا لوتي هذا جامي دلار. غادي تقول لي علاش كتوريه لينا؟ لانه كاين في لابواط اوتي وخصني نوريه لكم باش تعرفوه حتى نتوما. هنا غادي نرجعو نارير باش نسيبريم لوتي لاسو امان ليبر. هذاك كنخدمو بزاف، كنخدمو باش كنريكتيفي بيه لي سيليكسيون كينفعني. هذاك خصكم تضبطوه، هذاك خصك تفهموه. ما خدمناش به هنايا لان ما لقيناش ديكا كونكريت، ولكن غادي نخدمو به في
في لي سيونس اللي غادي يجيو ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا ما عندناش مشكل لان لي بور كونتراستي. الا كنتي باقي ما مابونيش كان اطلب منك تابونا وتلايكي وما تنساوش تبارطاجيو، خليو الناس اخرين تا هما مساكين يتعلموا. بغينا كلشي يعرف، تعلمنا حنا، بغينا حتى نتوما تتعلموا، بغينا وحدين اخرين تا هما يتعلموا. نرجع للور ونكليك على سيبريمي. علمونا الله يرحم لهم الوالدين اللي ماتوا الله يرحمهم، اللي باقيين حيين الله يبارك فيهم والله يخلي لهم الصحيحه الصراحه، ما بخلوش عنا وانا نفهم. هكا هو لي المونديال، واخا ني با بارفي مي ماشي مشكل بوغ لو مومون، ماشي مشكل كوم ديبي ماشي مشكل. دونك كونترول سي كونترول في. دونك كنتمنى الشباب تكون هاد الحلقه هادي ولا هاد لا فيديو هادي فاتكم. عندكم شي سؤال كما قلت راه ماشي مره ماشي جوج انا كنقولها، عندكم شي سؤال ما تبخلوش، واخا خارج الموضوع ماشي مشكل. اللي كان خدام في شي بروجي ولا عنده شي مشكل ولا كان مثلا كنتي كتصايب شي بوندرول، كنتي كتصايب شي فلاير ما عرفتيش لا ريزوليسيون اللي تخدم بها، طرح لا كيسيون، مرحبا على الراس والعين. هنايا غادي نخليكم ونقول لكم السلام عليكم وحتى الحلقه الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم.